الفيلم ديالنا كيبدا في مدينة سيول في اليابان. واحد النهار كانت الشتا كطيح، وكان بارك جايب الرحيل للدار ديالو الجديدة، وتلاقى واحد الجاره وقالت له باللي فالخير الى الناس رحلوا في الشتا. من بعد ما تعرف على جيران جداد طلعوا للدار وبدا كيضحك هو ومراته فرحانين بالدار الجديدة. لغد ليه في الصباح وهما جالسين في الطبلة كيفطروا، جبد ولدهم واحد الكره ديال الزاج وحطها في الطبلة باش يوريها لباه، ولكن بقات غادا في الطبلة وهما ما انتبهوا لوالو. ولكن باه بقى كيضرو راسو حيتاش الطبلة محطوطة مقاده وخاص الكره تبقى واقفة. وهنا ولدو حطها في الارض باش يعرف واش الارض اللي عوجه ولا الطابله، وبان باللي الارض اللي عوجه. مشى للخدمة ولكن بقى مبرزط وبدا كيقلب في الانترنت على الحل. وهنا الخدامة اللي معاه شافوه وعرفوه شرا دار جديدة وقرروا باش يجيو عنده يباركوا له. وفاش مشى للدار لاحظ باللي الارض تشقات وعيط لجيرانه وتجمعوا عنده باش يسولهم. قال لهم شي حاجة ماشي هي هذيك في هذا ال meuble، الزاج كيتهرس بوحدو، الارض عوجه وال chantier بدا كيتشق. وهنا جيرانه كلها شنو وقع، كاين اللي عنده نفس الشك وكاين اللي ما مسوقش وقال ليه راك كتخرف. لغد ليه في الصباح جايب بارك وجايب معاه صحابو يباركوا ليه الدار، ولقاو جارو الشيفور داير ميكا في بلاصة الزاج اللي تهرس. طلعوا للدار ورحبات بهم مراتو وجابت ليهم الماكلة. شوية وهما يقلبوها شراب وبقاو قصارين حتى طاح الباش. وهنا مشى صاحبو الحمام ولكن الماء كان كيمشي ويجي، وموراها مشى بمرة. صحابو بغا يمشيو بحالهم ولكن كلشي سكران وما قدروش يسوقوا. صاحبنا عيط على جارو الشيفور باش يوصلهم. وافق الشيفور وخا الوقت معطل حيتاش محتاج للفلوس باش يصرف على ولده اللي معقد وما عمرو نطق بكلمه بابا. ومن بعد ما عرف فين غادي يوصلهم طلب منهم $60 وقال لهم حيتاش نتوما صحاب جاري عطيوني غير $50. خونا بارك قال له بزاف، الا كان هكا غير خليهم يباتوا معايا، هنا التسع موجود والدار جديدة وفيها 3 ديال البيوت. هبط الشيفور هو كاع حيتاش ضيع له بريكو. لغد ليه في الصباح مشات مرات بارك وولدو باش يشريو الماء حيتاش تقطع، وهما يتلاقاو جيرانهم وسولاتها علاش كتشري الماء، قالت ليها راه تقطع. بقات كتضحك عليها وقالت لها حنا فاش كيتقطع الماء كنخرجوا نسافروا. وهنا تفكرات مرات بارك باللي نساو الكروسه ديال الخضرة في السوق وصيفطات ولدها يجيبها. وفي داك الوقت كان الشيفور كيقلب منين كاين ال défaut باش يطلق الماء. طلع للسطح وكان ولدو المعقد كيكمل وهو يسول جارو واش عنده الماء. جارو طلع مفروح حتى هو وبدا كيرشو بالماء. وفي داك اللحظة الدار مشات وجات، ما عرفوه زلزال ما عرفوه قنبوله، ال chantier كيتشق، الحيوط رابو، وبقات الدار هابطة تحت الارض. وهنا وصلت مرات بارك ولقات ال meuble كامل غبر وبقات حفره في الارض. داك اللحظة كان بارك لقى صاحبو واحد في الطاكسي وبغى يفسح عليه ولكن تهرسلو ال poignée والطاكسي غادي يطيح شوية وهو يتفتح الزاج وخرجوا وعتقوا ومشاو يعتقوا الزميلة ديالهم اللي كانت تحت الردم. اما الشيفور كان تدفن في الرملة ولكن قدر يخرج وهو يكتشف باللي راهم مدفونين ديال بصح ملي شاف شحال غارقة داك الحفرة. وعلى برا كانوا رجال المطافئ كيقلبوا بالكوبتير ولكن عرفوا الحفرة غارقة بزاف وخاصهم شي رافعه كبيرة باش يجبدوا الا كاين شي وحدين عايشين. وهنا الشيفور لقى صحابو وقال لهم نتوما تشطرتوا على $50 تصدقتوا طايحين معانا. صحابنا ما فهموا والو حيتاش كانوا سكرانين وما عاقلينش، وفاش عرفوا باللي بارك هو اللي قال له خليهم يباتوا معانا بغاو يقجوه بالفقصه. وهما يسمعوا شي حد كيغوت، ملي فتحوا لقاوه ولد الشيفور وسولوا باه واش ما مشيتيش للسيبير، قال له لا كنت غادي واللي ترجعت، وبقى كيغوت عليه وقال له علاش بالضبط هذا النهار اللي ما مشيتيش. ولكن في الاصل صاحبنا عمرو ما مشى للسيبير وكان غير كيكذب على باه باش يطلع يكمي في السطح. وهنا كانوا الجمعيات مقابلين الاسر ديال الضحايا وعاطينهم ما ياكلوا، والصحافة كتصور والحادثه دارت boom في الاخبار. لغد ليه هبطوا رجال المطافئ واحد الدرون باش يشوفوا شنو كاين، ولكن غير بدات كتبعد شوية ما بقاش واصلها ال réseau في الحفرة وهي تطيح. شافوها الدراري لتحت وعرفوها ديال البوليس وبقاو كيغوتوا باش يعتقوهم، وهما يزعزعوا الدار وزادت هبطات لتحت. وطاح الشيفور وولدو في الغيس اللي كان كيسرط وبقاو كيغرقوا، وهو يهبط بارك للبرطمان اللي لتحت وضرب السرجم بواحد الكرسي هرسو، وهما يخرجوا بجوج من داك السرجم وعتقوهم. مشيو لداك الجمعية اللي كانت كتقترح على السكان اللي حدا داك العمارة باش يقطعوا طرف من السواري باش تميل العمارة للجهة الاخرى حيتاش كانت عوجه من بعد الحادثة. وهنا كان الشيفور كيهضر مع ولدو حتى طاحت عليهم واحد المعاونه ديال البوليس ولقاو فيها الماكلة وواحد القرعة صغيرة ديال الاكسجين وتليفون كيخدم الاقمار الصناعية. شدوا داك التليفون وعيطوا على البوليس وعلموهم باللي راهم 5 عايشين. وهنا جات مرات بارك وقالت له كيفاش نتوما 5، ولدك راه ما كاينش حيتاش سخرته وما رجع. فاش قلبت على التليفون بال GPS لقيت اخر بلاصة كان فيها هي الدار، وبقاو كيقلبوا على الولد. هبط باه من الساسور لاكاب ولقاه في واحد القادوس وحملو على ظهره وبقى طالع به. ال pompiers على برا كانوا مهبطين واحد خونا بالرافعه، ولكن ال meuble اللي حداه كان رشح حتى هو بالشتا وطاح في داك الحفرة. وصل بارك وولدو l'étage اللي فيه صحاب، ولكن فاش طلعوا للسطح لقاو باللي ال meuble اللي حداهم طاح حتى هو وتسدات الحفره، والمشكلة الماء غادي وكيفيض. وهي تلقى الزميلة ديالهم واحد البيدو، واتفقوا باش يجمعوا اي حاجة ما كتغرقش باش تعاونهم يعوموا. وهما كيقلبوا حتى كيجي الشيفور وجايب معاه واحد البوطه كبيرة ديال الماء خاويه. فرحوا بزاف حيتاش دايرة بحال شي غواصه. قلبوا ليها على الغلاقه ديالها ولقاوها قد. وهنا فرح ولد الشيفور، وكانت هذه اول مرة غادي يقول بابا. وبداو كيطلعوا واحد بواحد، وبقى الشيفور برا. بقاو هما كيشوفوا، قالوا له طلع. قال لهم الا طلعت انا شكون اللي غادي يسد عليكم الغلاقه من برا؟ وسد عليهم الغلاقه وخلاهم كيغوتوا لداخل. وهنا طاح ال meuble الاخر بقوة الشتاء، وبقى مهبط معاه داك البوطه لتحت شويه، وهي تخرج من الجنب ال meuble وبقات طالعه، وشافها الشيفور ولكن ما قدرش يوصل ليها، هو غارق وحلات ليه رجلو في داك السلوكه اللي كانوا دايرين بالبوطه. وفاش وصلوا شافوهم البوليس في الكاميرا ومشاو عندهم كيجريو، لاحوا ليهم واحد الحبل باش يطلعوهم، وهكا قدروا يخرجوا من داك الحفرة، وكل واحد تلاقى العائلة ديالو برا. وهنا تيسالي الفيلم.